السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايب قلبي؟ اتمنى يا رب دايما تكونوا بخير. نبدأ الفيديو النهاردة بالصلاة على النبي. صلوا على النبي. اللهم صلي وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فيديو النهاردة كالعادة ان انا زي ما عودتكم ان انا بنزل وصفات على قد الايد. وصفة النهاردة على قد الايد جدا. هنعمل من اقل من ربع كيلو كبدة، هنعمل منها كمية كبيرة تكفي 4 افراد. طب الكمية دي هتطلع معايا ازاي؟ تحدي، جربيها وهقولك ايه التكات اللي هتعمليها علشان تزود معاكي الكمية. وفعلا انا النهاردة هستخدم اقل من ربع كيلو، يعني ممكن كمان يكون 8 كيلو، وعمل معايا الطبق الكبير اللي انتوا شايفينه ده يكفي 4 افراد. يلا نسمي بسم الله ونبدأ فيديو النهاردة. مكونات وصفة النهاردة سهلة وبسيطة وعلى قد الإيد وموجودة عندك في البيت. هحتاج بصلاية متوسطة مبشورة، هحتاج طماطماية وسط ومتقطعة قطع صغيرة، وهحتاج قرن فلفل كوبي أو ممكن أي فلفل أخضر موجود عندك. تمام. وهحتاج كام فص توم، وهحتاج الكبدة بتاعتي. الكبدة الكمية ديت نص كيلو، بس طبعا هتشوفوا في الفيديو ان انا مش هستخدمها غير يا دوبك هاخد منها كبشة بس صغيرة، وهتعمل معايا الكمية قد ايه. تعالوا بقى نشوف هنعملها ازاي. اول حاجة انا محتاجة ان انا اتبل الكبدة بتاعتي. الكبدة طبعا تكون مغسولة ومتصفية عشان ينزل كل الحاجات اللي مش كويسة فيها. تمام. وبعد ما تتصفى هبتدي ان انا احط عليها شوية كمون، وهحط عليها شوية فلفل اسمر، واسيبها تتبل. يعني لو سبتيها ساعة هيبقى كويس جدا. تمام. بس انا عشان بعمل معاكم الفيديو فهعملها على طول. وفعلا طلعت الطعم مختلف جدا وجميلة جدا جدا، وريحتها مفيش اروع من كده. بس لو احنا تبلناها وسبناها نص ساعة ساعة، خدي بقى احلى كبدة مني. تمام. كده هبتدي ان انا اقلبها واسيبها شوية، يا دوبك هسيبها حوالي 10 دقايق قبل ما هعمل باقي المكونات على النار. تمام. وصفة النهاردة انا عايزة اقول لكم ان هي مش عارفة احدد لكم ميزانية على حسب انتوا بتجيبوا الكبدة بكام، بس بجد انا هاخد من الكمية دي هاخد منها مقدار كبشة. كبشة يعني يا دوبك انا خدت منها حبة كده في ايدي، حبة صغيرة هتشوفوها وانا بحطها. تمام. تعالوا نشوف بقى هنعمل الحاجة ازاي. اول حاجة محتاجة طاسة على النار تكون سخنة، وهبتدي ان انا انزل فيها بشوية زيت. تمام. شوية زيت مش كتار، يعني حوالي مثلا 6 معالق او 5 معالق، شوية زيت صغيرة. تمام. وابتدي انزل معايا بالبصل المبشور. البصل المبشور هديله الاول تشويحة على النار، بحيث ان هو يدبل بس معايا علشان يديني النكهة الكويسة، وفي نفس الوقت يكون مستوي معايا. بعد ما الزيت سخن معايا هنزل دلوقتي بالبصل المبشور. طبعا ما استناش ان الزيت يحمى جامد على النار، انا مستنيه ان هو يا دوبك يطفى معايا، بحيث ان البصله دي مبشوره لما تيجي تتحط على النار لو الزيت سخن جامد فممكن تتحرق معايا. انا مش عايزه احرقها، انا عايزه يا دوبك تديني اللون اللي هو الذهبي الفاتح، يا دوبك بس تكون مستويه معايا. تمام. وهبتدي كده ان انا اقلبها لحد ما تبتدي تدبل معايا. وهنا بعد ما دبلت معايا هبتدي ان انا انزل بالطماطم. تمام. وادي لها برضو شوية تسوية على النار، بس طبعا مش هنزل بملح خالص دلوقتي، لاني انا لو نزلت ملح على الحاجات دي هتجيب ميتها، فطبعا الحاجة هتطرى معايا وهتتهرى. تمام. انا مش عايزة الحاجة تكون مهرية معايا. تمام. هديلها كده شوية تقليبة لحد ما تبتدي ان هي تستوي معايا سوا، يعني حوالي نص سوا كده. وبعدين هبتدي ان انا اضيف عليها باقي المكونات. دلوقتي انا هضيف التوم. تمام. التوم ممكن تضيفيه في المرحلة ديت او ممكن تضيفيه مع البصل، يعني لما تلاقي ان البصل خلاص قرب اللي هو ياخد اللون اللي احنا محتاجينه، فممكن نضيف معاه التوم ياخد له برضو ايه لون التحمير بتاعه. تمام. بس براحتك خالص، يعني انا ما حبيتش ان انا اضيف التوم علشان التوم ما يتحرقش من الزيت، فانا عايزاه ان هو يكون مستوي. يعني زي ما انتوا شايفين كده ان انا هنزل بنقطة زيت صغيرة، بحيث ان هو يديني سوا وفي نفس الوقت ما يبقاش محروق معايا، انا مش عايزة احرق التوم. تمام.
فكده يا دوبك هديله تشويحتين وبعدين هخلطه بقى على باقي المكونات. دلوقتي بقى هبتدي انزل بالفلفل بتاعي. طبعا الفلفل محتاجة ان هو يكون اخر مرحلة زي ما انتوا شفتوا، لان الفلفل انا مش عايزاه يدبل، عايزاه يكون مستوي وفي نفس الوقت هو يبقى حتت معايا، احس ان انا باكل فلفل في الكبدة. تمام. لكن الحاجة التانية انا عايزاها ان هي تبقى مختفية في الكبدة، ما احسش بيها، تبقى عطياني كمية كويسة وفي نفس الوقت تبقى ما تزودنيش في الاكل. فاهمين قصدي؟ لكن الفلفل ده اساسي في الكبده، فلازم ان انا احس ان انا باكل فلفل في الكبده. تمام. هبتدي كده احط معلقه صغيره خالص او نص معلقه صغيره من الكمون. تمام. ده برضو علشان ابهر بقى باقي المكونات على بعض. لما بتاخد التتبيله بتدي طعم حلو جدا في الاكل. ورشه فلفل صغيره، واحتاج كمان كزبره ناشفه. كزبره ناشفه هاخد منها رشه صغيره، رشه صغيره خالص، يا دوبك هتديني نكهه حلوه قوي للاكله ديت. تمام. بس كده، وهبتدي ان انا اقلب المكونات واسيبها يا دوبك كده اقل من نص دقيقه، بحيث ان هي تكون خدت طعم التوابل وفي نفس الوقت يكون الفلفل دبل معايا شويه. تمام. الطريقه دي حلوه جدا. هتشوفوا دلوقتي الكميه هتبقى قد ايه من حاجه بسيطه ومكونات موجوده عندك في البيت. تمام. هاخد دلوقتي الكبده. بصوا انا هاخد شويه قد ايه، شويه صغيره خالص، يعني نقول كده حوالي 8 كيلو، او نقول حوالي مثلا كبشة ايد، مش كتير. بصوا حبة قد ايه صغيرة خالص. وابتدي ان انا اقلبها بقى واسيبها تستوي مع بعض. تمام. هديلها تقليبة كده بس مش هقلب فيها كتير علشان الكبدة يعني ما تطرش معايا. تمام. بصوا كده باقي الكمية بحالها معايا، النص كيلو يعتبر بحاله. ده كده كانت الكمية معايا كانت نص كيلو، وهي يعتبر بحالها انا واخدة منها كبشة صغيرة. بصوا الكبشة الصغيرة عملت معايا قد ايه. دلوقتي هحط بقى الملح. طبعا الملح يكون اخر مرحلة، علشان زي ما قلت لكم لو اتحط على الخضار اللي في الاول هينزل ميته، فهتبقى المية كتير جدا فتبقى مش كبدة طبعا. دلوقتي بقى حطيت برضو رشة كمون صغيرة، لاني انا بحب نكهة الكمون قوي في الكبدة. تمام. بس على حسب الرغبة. تمام. دلوقتي بقى تعالوا نغرفها مع بعض. بصوا الطبق ده كبير. تمام. هيتملى كله، يعني الكمية دي تكفي 3 أفراد أو 4 أفراد كمان. ولو انتي عاملة معاها مكرونة فممكن تأكل حوالي 5 أفراد أو 6 أفراد. لو انتي عاملة جنبها مكرونة أو عاملة جنبها كشري أو عاملة جنبها بطاطس محمرة، المتاح عندك، بس هتأكل كذا فرد. لكن لو هتاكليها لوحدها هتعملي جنبها مثلا حبة طحينة، وممكن تأكل 3 أفراد أو 4 أفراد مرتاحين. لو حابة ان انتي تكتري الأفراد عن كده، يعني لو عدد أسرتك أكبر من كده، فهتعملي جنبها مكرونة، فطبعا ممكن تأكل 6 أفراد. تمام. من أقل من ربع كيلو. عملت بصوا كمية قد ايه، توفير التوفير. والطعم طبعا مفيش اروع من كده. الطعم والريحة بجد بجد مش عارفة اوصفهم. انتوا طبعا اعملوها على الطريقة بتاعتي وانتوا هتعرفوا رأيي ايه في الموضوع ده، لاني انا مش هعرف اوصف الريحة ولا اعرف اوصف الطعم غير لما انتوا تجربوها وتقولوا لي رأيكم فيها ايه. طبعا انا بدوقها دلوقتي لاني طبعا مش قادرة اصبر. طعمها حلو جدا وكانت ريحتها خطيرة. تتقدم بقى مع نص ليمونة وممكن تعصري عليها الليمون. تمام. وتاكليها بألف هنا وشفا. اشوفكم فيديوهات تانية كتير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.